صالي تو الموند. ما تقوليش نعستو فريمون راه 3 الصباح، ولكن ما تقوليش نعستو، ضروري خصكم تتبعوا الالغوريثم. دونك اليوم ان شاء الله غادي نحاولوا نديروا واحد لابليكاسيون لي طابلو. غادي نشوفوا كي غنديروا نصاوبوا ان طابلو نستعملوه نديروا فيه واحد البيت ابليكاسيون ساهله. دونك شوفوا معايا هنا فت الغوريثم. غنصاوبوا واحد الالغوريثم. هاد الالغوريثم اسيدي غادي يكون فيه طابلو. غادي ناخذوا العدد ديال ناخذوا حنايا باغ اكزومبل في اليونيفرسيتي عندنا شي داري باغ اكزومبل دوز واحد الامتحان في الجافا مثلا، وبغينا نحسبوا لا موين ديال لا كلاس. كومون اون فا فيغ؟ عندي مثلا 50 تلميذ، فوالا 50 اليف، بلا ما نسيقو نديرو 500 اليف. عندي 500 اليف، غادي ندخل لي نوط ونجمعهم ونشوف لا موين، ونشوف واش هاد النيفو ديال هاد الدراري واش طالع ولا نازل. دونك كومون جو في فيغ؟ جو في فو مونطري كومون. انا تبعوا معايا. اول حاجه كنديرو شميه لو نون ديال الالغوريثم اللي تعلمنا، كالكولي موين. كالكولي موين نديرو اش؟ دي نوت. دي نوت هادي مزيانه. ندوزو غادي نديكلاريو لو طابلو، والطابلو سميتو نوت. شحال عندي من تلميذ؟ قلنا 500. واش غادي ندير السميات ولا غادي نحسب الاعداد؟ وغنحسب الاعداد لو نومبر. دونك اون نومبر. هاد الان مزيان. دونك دابا ردوا معايا البال. الا بغيت خصني دابا نحدد لي فاريابل ياكو. الا بغيت نحدد لي فاريابل اشنو غنحتاج؟ لي زانديس ديال لو طابلو، و لو نومبر لي نوت ديال الدراري، ولا صوم ديالهم ياك. دونك شحال عندي هنايا؟ 3. دونك اول غادي نحدد اي فاريابل اي. اش ناخذ؟ قلنا نوت لا نوت ديال التلميذ. واش ناخذ؟ قلنا اي ولا نوت ولا لا صوم. اش من دو تيب اش؟ دو تيب نومبر. نديرهم حنايا دو تيب غير فوالا. دونك دابا ملي غنبداو قلت لكم في الجافا و سي كنبداو من الصفر. يعني اول حاجه خصني نقرا. دونك غادي نقرا. باش نقرا خصني نقرا ونعمر لو طابلو ديالي. دونك كي غادي ندير واحد لا بوكل. دابا هنا بوغ. علاش ما درناش وايل وما درناش ريبيتي لا كيستيون؟ يلا قولوا الا ما قلتيهاش ما نكملش لا فيديو. tout simplement pour لحقاش on connaît le nombre ديال ليتيراسيون. فاش كنعرف العدد ديال ليتيراسيون نعرف العدد ديال التلاميذ تندير بوغ بوان فينا. دونك هنا استعملنا بوغ لحقاش غنقولو فوالا عندي 500 تلميذ، ما عندي لا بيسين لا فاكو لا والو، عندي حاسب مثلا 500 تلميذ. غادي نستعمل لا بوكل بوغ باسكو جو سي لو نومبر ديتيراسيون. دونك بوغ اي reçoit 0 ا حتى لاش اش قلنا؟ واش 500 ولا 499؟ 499 هي ان موان زد 499. écrire اش غنقول ليه؟ entrer لا نوت. لا نوت ديالاش؟ ديال اي. ما معنى اي؟ الكاز الاولانيه. دابا فاش غادي يدخل تكون اي كتساوي صفر، غادي افيشي لي صفر. باغي يدخل تلميذ النقطه ديال التلميذ الاولاني اللي في صفر، اللي عندي الصفر. من بعد غادي يدور اللي كاين في واحد، ومن بعد غادي يدور اللي كاين في جوج، اللي كاين في ثلاثه، بقى غادي حتى يوصل ل 499 توصل لمحمد. فاش يوصل لمحمد غادي افيشي نقطه محمد ويخرج من لاطاب. دونك هنايا غادي ندير ليه écrire entrer وغنديرو لير اش. دابا هنا غنهزو لا نوت. غادي نديرو لير نوت ديال مين ديال اي. تنقول ليه دخل نقطة محمد اللي كاين في لاكاز ميموار اي كتساوي ما قلناش محمد باش بدينا، محمد خلينا هو الاخر، نبداو بصفاء. دخل النقطة ديال صفاء اللي كاينه في اي كتساوي 0، تدخلها تعاود دير لا بوكل الثانيه. دخل النقطه اللي كاينه في اي كتساوي 1 ديال مثلا عبد اللطيف، في اي كتساوي 1 كيدخلها في اي كتساوي، وانت غادي
لا بوكل حتى توصل ل 499 اللي هي ان موان زان. فوالا تنساليو من بعد لاصوم اش كنديرو تنافيكتيو لاصوم. باغ اكزومبل لاصوم نعطيوها زيرو، كنافيكتيو لاصوم ديال الاولانيه كنانستونسيوها. دونك علاش كنانستونسيو لاصوم؟ تو سامبلومون لحقاش في اللونغاج سي بارفوا كيكونوا دي كاز ما ميكرازاش فيهم لي دوني تيعمرو بلي دوني. دونك توجور راه كنت نقول لكم شحال هادي توجور كون فو ايزينيسي واحد تكراري واحد الفاريابل دائما ستوكي فيها زيرو باش تتسنى مع كتعرف بان ديك لا فالور اللي فيها راه فيها لا فالور زيرو. دونك فوالا دونك هنايا درنا عمرنا لو طابلو. دابا كيسكون فا فير اون فا كالك باركوريغ لو طابلو ونجمعو لي دوني. فوالا دونك غنديرو هنايا بوغ اي من زيرو حتى 499. كيسكون فا فير نقبطو هاديك لا سوم اللي درنا هنا فين هي هي reçoit. Donc la somme, qu'est-ce qu'elle va recevoir? Elle va recevoir هذيك لا somme القديمه مع العدد ديال النقطه ديال الجديد. يعني كنقبضوا القديم كنديروا لو كومول. لي كومول اللي كتعرفوا شنو هو لو كومول؟ القديم نزيد عليه الجديد، نعاود نجد داك اللي زدت عليه تيولي قديم نعاود نزيد عليه الجديد، وداك الشيء كامل اللي تجمع تيولي قديم نعاود نزيد عليه الجديد. وغادي كندير داك لو كومول سابيل لو كومول. يعني بحال كتقولي بحال كتقول عراب التشيش، يعني تجمعوا بزاف وتيجي واحد تيتعمر كلشي ويعاود يجي الاخر تعمر. دونك فوالا القديم نزيد عليه داك الجديد وهداك الشيء كامل كيولي قديم نعاود عليه. سي كوم سا لو كومول. كنقبط لا صوم وكنزيد عليها لا صوم القديمه زائد لو نوط اللي جات جديده، نعاود نقبطوا هذيك اللي قديمه ونعاود نحطوها نعاود نجيبوا لها جديده ونجمعوا. فاش نجمعوا لا صوم كامله علاش غنقسموها على لو نومبر دي كاز باغي يعطينا لا موين. دونك فوالا دونك لا صوم غوسوا لا صوم لا صوم اش غنزيدو عليها بلوس لا نوت دو اي. اشنو هي لا نوت دو اي؟ لا نوت ديال هذاك. يعني كنقبطو باغ اكزومبل كنبداو من لا صوم الاولانيه كنانفيكتيو فيها النقطه ديال صفاء اللي قلنا وغنتبعوا ليها اش قلنا عبد اللطيف. وفوالا تنقبطو صفاء جابت 15 تزيدو عليها عبد اللطيف جاب 14 29 حتى 29 تنعاودو نزيدو عليها تنقبطو 29 ونزيدو على لونط اللي من بعدها 14 اولا 11 40 نعاودو نزيدو عليها 10 50 زائد 14 زائد على ديك ال 50 القديمه هي 64 نبقاو غاديين طق حتى نوصلوا مثلا لواحد لو نومبر 670 ولا 400 ولا 680 اتسيتيرا وتنقسموها على شحال على لو نومبر ديال لي زيتيديون. دونك فوالا توصلوا لا موين. دونك لا موين كيسكيل فا مو دوني؟ لا موين هي لا صوم اللي جمعنا الاخرانيه ديفيزي اشنو هو لو نومبر ديال هو طاب دو هو طاب دو اي بوان اش لانت اولا نديرو تو سامبلومون 499. هذيك لا فونكسيون بوان لانت مازال ما شفناها. دونك هي اللي كتعطينا واحد لا فونكسيون كنلصقوها مع هذاك لو طابلو كتعطينا الطول ديالو هي كتحسبوا راسها. دونك حنا دابا مازال ما وصلنا ليها. دونك حنا غنكتبوا ديريكتومون 500 ناقص 1 اللي هي ان موان زان اللي هي 499. فوالا دونك هذا هو الالغوريثم ديالنا. نتمنى انكم تكونوا فهمتوه وبحال كتقولوا قرب لكم لا نوسيون ديال لي طابلو كي كنديروا نعمروا طابلو وكي كنديروا نقراو لي دوني ديالهم بلي زانديس. داك لي زانديس يعني لانديس هو هذا الطابلو وكندير فيه اي ديالو. الا درت فيه طاب اي وديك اي كتساوي 5 تيمشي لو طابلو ديال 0 1 2 3 4 5 وشوف هذيك البلاصه لاكاز اللي فيها 5 وتقول لك هاد لاكاز اللي فيها 5 هي اللي فيها لي دوني اللي بغيتي تمشي زوم ويجيوهم لك. دونك هاد طاب اي بحال كتقول هاد لانديس هو اللي سي لوي كي تو بيرمي باش تلقى البلاصه اللي باغيها نتايا. فوالا هادشي كاين اوجوردي. نتمنى ان تكون وصلت لكم واخا تنستعمل شي شويه د المفردات سوقيه ولكن باش الفكره تلصق لكم وما تزوج. يعني فوالا لي طابلو راه فهمتهم. اون فوا دابا باش ندخلوا دوك لي بروبليم ديال لي تري ابول لي تري سيليكسيون. المهم كاين زعما شي امور معقده في لي طابلو اللي ضروري خصكم تفهموها باش تستعملوها في لي لونغاج ديالكم. فوالا نتمنى انكم تكونوا استمتعتوا بهذا الفيديو وما تملوش وسهروا معنا وان شاء الله راه غيكون غير خير. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.